السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ لو مهتم بجديد ومفيد فعلا من التطبيقات اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل ما هو جديد ومفيد. فعلا من التطبيقات في القناة عندي اقدر اعرفك التطبيقات الحديثة اللي بتسهل عليك حياتك اليومية وتطبيقات الفيك وكمان التطبيقات الهاكر. النهاردة ان شاء الله مع شرح تطبيق جديد هو اسمه هاني جار. التطبيق ده مساحته 56 ميجا، محمله اكتر من مليون شخص. التطبيق ده هو عبارة عن تطبيق دردشة وتواصل اجتماعي وتعارف. بتقدر من خلال التطبيق ده ان انت تتعرف على اشخاص جديدة. بتقدر ان انت يكون في العاب على التطبيق بتقدر تلعبها وبتلعبها مع اصدقاء وتتشارك معاهم الالعاب. بتقدر ان انت تنزل صور، تنزل فيديوهات ليك، تتواصل مع ناس، تتكلم معاهم مكالمات صوتية، مكالمات فيديو. طبعا كل الكلام ده هو الكلام اللي هو بيتقال عن التطبيق، بس في الاول وفي الاخر ده تطبيق من ضمن تطبيقات الغرف الدردشة، اللي هو بعد ما بتحمل التطبيق بيستغل حاجة الشباب ان هم عايزين يتكلموا او يتعرفوا على بنات، فيجيب له واحدة او يجيب له صوت روبوت بيتكلم معاه او روبوت بيتكلم معاه آه دردشة، او روبوت بيتكلم معاه بصوت، او بتكون رسائل مسجلة ان كأن واحدة بتكلمك فانت بتتكلم معاها. بتلاقي مثلا تتكلم معاك 20 ثانية او 10 ثواني، وبعد كده يقول لك الخط، يفصل الخط، وبعد كده يقول لك لو عايز تكمل معاها اشحن. لو عايز تتعرف على واحدة اشحن، لو عايز تتعرف على ناس جديدة اشحن، لو عايز تتكلم مع واحدة مكالمة صوتية اشحن، لو عايز تتكلم مع واحدة مكالمة فيديو اشحن. كل الحاجات دي بيبقى طالب، يعني بيكون الغرض من الموضوع ده هو يعتبر عامل كده زي الدعارة، او الغرض منه ان هو يجمع فلوس من الناس، او حاجة الشباب اللي هو عايز يتجوز، او الشباب اللي هو بيبقى عايز يعمل علاقات كتيرة مع بنات، فهو بيستغل حاجة الشباب للموضوع ده. فده من ضمن التطبيقات اللي انا ما بنصحش بتنزيلها خالص، من ضمن التطبيقات اللي بتكون الغرض منها جمع الفلوس من الناس او واستغلال حاجة الشباب. بس كده، ده يعتبر ابسط شرح للتطبيق. لو عجبك شرح التطبيق تدوس لايك للفيديو. لو عايز شرح تطبيق معين تسيب لي في الكومنت لو اكتشفت ميزه او عيب للتطبيق، في تعديل من التعديلات القادمه اكتبها في تعليقات الفيديو. شكرا، سلام عليكم.